Chers étudiants, bonjour. اليوم إن شاء الله في هذه الفيديو غادي نكملوا على la vidéo précédente اللي شفنا فيها l'organisation générale, d'accord. وشفنا فيها aussi les structures histologiques, شفنا ديال l'ectoderme et l'endoderme و quelques organites اللي كاينين في la mésoglée. اليوم إن شاء الله في هذه الفيديو غادي نكملوا نشوفوا d'autres organites اللي كنلقاهم في la mésoglée, d'accord. parce que كيف قلنا في l'introduction بان هاد la mésoglée هذه اللي كاينه entre l'ectoderme et l'endoderme راه هي فين كنلقاو اغلبيه ديال les organites qui composent هذاك le spongiaire, d'accord. donc en continuant, on a les cellules nerveuses mettant en relation les cellules de l'ectoderme et celles de l'endoderme. donc حنا شفنا déjà بان pour l'ectoderme, d'accord. donc عندنا les pinacocytes هما les organites qui composent هاد l'ectoderme, وبالنسبه للendoderme عندنا les cellules qui sont qu'on appelle les conocytes. donc عندنا des cellules nerveuses في هاد la mésoglée اللي كتربط العلاقه ما بين هاد الخلايا اللي كيكونوا لنا l'ectoderme والخلايا اللي تيكونوا لنا l'endoderme, d'accord. les amébocytes, ce sont des cellules mobiles peu différenciées, assurent la digestion des particules alimentaires. donc هاد الخلايا هادو هما خلايا متحركه peu différenciées, يعني ما هما كيتحولوا في الكا سورتو فاش كيكون لو كا دون لا ريبرودكسيون, داكوغ. حيت غادي نشوفوا من بعد فاش نوصلوا لا ريبرودكسيون ديال هاد لي سبونجير غادي نشوفوا ان كاين دون كيلكو كا دي سبونجير اولا انواع ديال لي سبونجير الاسفنجيات هاد لي زاميبوسيت كيوليو des organites qui donnent des gamètes mâles ou femelles, d'accord. c'est-à-dire des spermatozoïdes ou bien des ovules. ولكن يعني المهمه الاساسيه ديالها هي الى كتاسوري هذيك لا ديجيستيون دي بارتيكول اليمونتير. من بعد كنعرفوا ان لي كونوسيت هما اللي مسؤولين على l'alimentation, بما انهم كيديروا داك لا سيركولاسيون دو اللي كتدخل من لي بور انالونت فاش كيكونوا جايبين معاهم مواد القيت, داكوغ. ولكن فاش هاد لي كونوسيت كيصيفطوا دوك لي بارتيكول اليمونتير لي زاميبوسيت, وهاد لي زاميبوسيت كتعاون في لا ديجيستيون وكذلك يلاسور لا بارطاج ديال هاد لي بارتيكول اليمونتير على لو كور ديال سبونجير. Les gonocytes, ce sont les cellules sexuelles donnant les gamètes mâles et les gamètes femelles, d'accord. غادي نشوفوا حتى هما انواع تاع لي سبونجير اللي كيكون عندهم لي gonocytes. فوالا دونك كيف قلنا بان هذا لوندوديرم وطلع عندنا لي كونوسيت اللي فيه فلاجيل اللي عندهم دي فلاجيل, وقلنا بان هادو هما اللي كيديروا داك لا سيركولاسيون دو pour permettre l'alimentation de spongiaire, d'accord. دونك هنا كنلقاو لي سيلول نيرفوس اللي كيف ما تشوفوا هنايا في لا ميزوجلي راه هي اللي كتكون اكبر عدد تاع الخلايا اللي كيحتاجها المكونه السبونجير او الاسفنجيات, داكوغ. كنلقاو فيهم لي بوروسيت, لي بورينالونت, لي سكليروبلاست اللي كيعطيونا دي سبيكول, داكوغ. لي زاميبوسيت اللي شفناها هادو اللي قلنا يلاسور اوسي لا ديجيستيون دي بارتيكول اليمونتير. دونك الكوانوسيت كيدخل الماء هنايا محمل بمواد القيت, وكنعرفوا ان هاد لي فلاجيل سون موبيل دونك يفون اون سيركولاسيون دو كتكون كتوقع لاليمونطاسيون. ان شاء الله فاش نوصلوا لاليمونطاسيون غادي نشوفوا لا فاصون كيفاش كتوقع هاد لا ديجيستيون هادي, ومن بعد هاد كيتحول هاد لي كوانوسيت كيصيفطوا هذوك مواد القيت لاميبوسيت, داكوغ. دونك عندنا لي سيلول نيرفوز قلنا اللي كتربط العلاقه ما بين لي سيلول لوندوديرم اي لي سيلول ديكتوديرم اللي هما لي بيناكوسيت. هاد لي سيلول ابلاتي هادو اللي قلنا بانهم تيكونوا طبقه بيسكو سون دي سيلول جوانتيف وكيعطيونا سكون ابل ليكتوديرم, داكوغ. دونك هادو كيما شفنا ديجا هادو سو سون دي بوروسيت, هادو لي بورينالونت, ça c'est la mésoglée, هادو لي سبيكول. دونك اليوم شفنا لي سيلول نيرفوز و لاميبوسيت, داكوغ. دونك وكيف قلنا بان هاد لاميبوسيت ايضا كيوقع لهم لا ديفيرونسياسيون دون سيغتان كا باش يقدر انهم يعطونا دي غاميت سوا مال و فيميل, داكوغ. فوالا دونك
Les archéocytes, ce sont des cellules embryonnaires permettant l'élaboration des autres catégories de cellules dont le corps a besoin. Les archéocytes sont très importants بالنسبة للإسفنجير علاش حيت هما اللي مسؤولين على أنهم يعطيو أي خلية محتاجها l'Espongiaire. Les archéocytes, c'est eux qui se différencient pour élaborer les cellules dont le corps a besoin. D'accord? Donc, أي خلية محتاجها le corps d'Espongiaire, les archéocytes هما اللي مسؤولين أنهم كيعطيوهم. Ce sont des cellules embryonnaires. D'accord? Donc هما خلايا جنينية. أي خلية كيحتاجها الإنسان l'Espongiaire plutôt كيجيو هاد les archéocytes وكيعطيوها ليه وكيعطيوها لو كور. D'accord? Donc ils se différencient وكيعطيو هادوك les cellules. Les myosites, ce sont des cellules de soutien. Donc هاد les myosites هادو نقدروا نعتبروهم بحال انواع الخلايا العضليه لي سيلول مسكولار ليس. داكار؟ دونك حيت هما اللي مسؤولين مثلا بحال كيما نوريكم هنايا مثلا هنا في هاد لوسكول هادي حيت كنعرفوا كاينه لوسكول هاد الفواه هادي يعني القطر ديالها يكبر او يصغر هذا كيعتمد على هادوك لي ميوسيت. داكار؟ دونك وهي كذلك كتعاون في لو سوتيان ديال السبونجير يعني في الشكل ديالو في السكيليت ديالو كتعاون فيه. داكوغ؟ دونك داكشي باش لكم انا نقدر نعتبروها بحال دي سيلول مسكولار. فوالا دونك هادو هما لي زورغانيت اللي كانوا يعني اللي شفنا اليوم هما تتم لي زورغانيت اللي شفناهم في لا فيديو بريسيدونت. دونك كيف ما قلنا عندنا لي سيلول نيرفوز qui mettent la relation qui dure avec les cellules lectodermes et endodermes. Les amébocytes, ce sont des cellules mobiles, peu différenciées assurent la digestion des particules alimentaires. Donc, on a كيعاونوا في la digestion ديال المواد القيت الهضم ديال المواد القيت كذلك التوزيع ديال هاد المواد. داكوغ؟ كذلك قلنا في حالات ديال انواع ديال ليسبونجير كتحول هاد لي زاميبوسيت باش يعطيونا des gamètes mâles et femelles. شفنا les gonocytes كذلك هما des cellules sexuelles اللي كيعطيونا des gamètes mâles et des gamètes femelles. كاين les archéocytes اللي قلنا عليهم انهم خلايا جنينيه اللي كيعطيو اي خليه محتاجها هذا الجسم ديال ليسبونجير ولا الاسفنجيات. واخيرا لي ميوسيت اللي هما كيف قلت لكم نقدروا نعتبروهم كخلايا عضليه لانهم كيدخلوا في لو سوتيان ديال الشكل نتاع ليبونج. داكوغ؟ Voilà, donc j'espère que la vidéo تكون مفهومه ومشروحه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصلوا لاكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس جداد ما ينساوش تابوناو لاشين ويضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.